شيء وانا قاعدة بالبيت، موبايل عندي وشبكة انترنت عندي بالبيت، ووقت فراغي يعني اقوم بواجبات بيتي واطفالي وكذا، وارجع للموبايل وابني فريقي، والمشروع وياي مدى الحياه. والمشروع الجميل به انه هو مدى الحياة ويورث للاجيال اللي بعدك. يعني انا بدون لا شهادة ولا موظفه، انا هسه جاي ابني مشروع اللي مدى الحياه، ومن بعد عمر طويل يبقى لاولادي، يبقى لابنائي يستفيدون منه. يعني انا حاليا نجم ماسي جاي اسوي مقارنة بيني وبين ابني موظف. ابني موظف حاليا الى سنة ونص موظف، راتبه حاليا 600 الف عراقي، يعني 600 الف عراقي. اليوم انا سنة ونص اللي لا دارسه ولا ماخذه شهاده، الحمد لله والشكر بدا دخلي يتزايد وراح ان شاء الله يعبر 700 الف عراقي. يعني شوف، يعني امس انا وياه قاعدين قلت له ماما تعال شوف، يعني قارن بين هاي وبين هاي. يعني انا هذا مشروعي مدى الحياة ويورث للاجيال اللي بعدي، والدخل جاي ينمو يكبر ان شاء الله. بعد ان شاء الله فترة راح يصعد عندي نجم ماسي تحتي، فهذه هم تزيد العمولات والارباح. كل ما يزيد الفريق ويكبر الفريق انت راح تستفيد اكثر. فحبايب قلبي، المشروع ترى مشروع ما يتعوض، ومشروع العمر. استغلوا هذه الفرصة واستمروا، من يستمر يصل. يعني لو واحد اول ما يصعد وكيل نجم او بس يستقطب الاثنين ثلاثة وما حصلهم ما اجوا وياه راسا ينتكس او يصيب الاحباط، لا، استمر. يعني احنا اجتي اعضاء ودربنا قد اعضاء وراحوا اعضاء، يعني استسلمنا او قلنا انه هاي هي بعد ما حد يجي وياي، لا، استمروا وانتم من وقتكم، وصبروا على الاعضاء وصبروا على مشروعكم، مشروعكم مدى الحياة وانتم قاعدين بالبيت. يعني المشروع تبنينه بصبر، ما يحتاج انه انت تركض، لا، ما عندنا شيء، احنا قاعدين بالبيت ومشروع هو عالمي ويطور بنفسك. يعني انت اليوم هواي اشياء كنا ما نعرفها، لا نعرف صحة، لا نعرف شلون نحافظ على صحتنا، على اولادنا، لا نعرف ثراء اجتماعي. يعني اليوم انا احكي ويا الجزائرية، احكي ويا المصرية، احكي ويا اللبنانية، يعني ثقافة، تحسين بنفسك انه انت صارت عندك ثقافة اجتماعية. ف DXN يعني غنية عن التعريف، هي ثراء شامل، وان شاء الله كلكم ترتقون. اعضاء DXN، بالنسبة للعروض، العروض استغلوها. يعني أنا من دخلت DXN لحد الآن ماكو عرض دخل وما يعني شاركت به. ليش؟ هم أقوي يعني مهاراتي، يكون لي حافز، وكذلك أستفيد. أنا ذاك الشهر من صار العرض مالت الاستاذ رائد، أنا أخذت الريشي، يعني فوق منتجاتي وفوق نقاطي اللي أنا أخذت عليها أرباح الدور، أخذت ريشي مجاني اللي هو يطلع تقريبا 80,000 أو مدري 75 عراقي. فهذه فرص، يعني أنت الفرصة إذا أجتك لا يعني تعوفها. فإن شاء الله DXN مشروع العطاء، مشروع.